السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى أهله وصحبه أجمعين. متابعيني الأعزاء، كي راكم غاية؟ لاباس؟ بخير؟ الحمد لله يا ربي. نتمنى تكونوا بخير بصحة جيدة إن شاء الله. اليوم في هذا الموضوع تاع اليوم باغي نشوفوا مع بعض موضوع مهم جدا جدا في هذه المدة اللي هي مدة من جونفي 1 جونفي حتى 31 جونفي. مهم هذه المدة مهمة جدا جدا بالنسبة للمستخدمين ولا les chefs personnels يخدموا واحد الخدمة اسمها la DAS. اذا في هذا الموضوع تاع اليوم باغي نشوفوا كيفاش نخدموا la DAS. كما تشوفوا la DAS بعيدة تماما عن مجال البناء، ولكن الواحد ماذا به يتعلم كلش، ماذا به زعما الواحد يبغي. انا بعدا كاينه هذه la DAS داني الفضول عليها كيفاش تخدم، اذا وتعلمتها غاية، سقسيت عليها في la CNAS زعما هي خدمة شوية تبغي الدقة والتركيز. اذا نروحوا نشوفوا مع بعض كيفاش تخدم هذه la DAS. هي DAS رانا في 2020، déclaration annuelle des salariés. كما تعرفوا كامل كاين DAC و DAS. La DAC هي déclaration annuelle cotisation، يديروها chaque mois يديروا cotisation des assiettes pour la CNAS وال CACOBATPH. اما هذه la DAS 2020 تندير فقط في اخر السنة. هذه بالنسبة la CNAS تندير تنحط normalement من بداية من جونفي و délai يكمل le 31 جونفي، لابد تنحط. لا ما نحطتش هذه la DAS يديروا لهم pénalité. اما la DAS تاع ال CACOBATPH تبدا من اخر جوان حتى البداية تاع كيما نقولوا من juin ل juin ولا من نهاية جوان حتى الجوان تاع العام الاخر. اذا la DAS من جونفي وال CACOBATPH juin. هذه هي. انا كيفاش خدمتها هذه la DAS تاعي، ما عنديش انا هنا logiciel اللي يخدموا به les personnels. اذا خممت، درت فكرة في راسي، شادرت ها هي كما راكم تشوفوا هنا. درت هذا ال tableau sur l'Excel، درت les lignes هنا، درت numéro تاع l'assurance، date de naissance تاع الخدامة، هادو كاع الخدامة اللي عندنا، la date d'entrée تاعهم و la date de sortie، fonction ماشي يخدم un ouvrier ولا gardien ولا عندنا نمشي. هادي درت ال total، دوك نوريكم واحدة اخرى راني دايرتها. هيا درت les jours، درت كاع الشهور هنا، janvier février mars. نشوفو هنايا نزيدها لكم، راني ناسيه هنا février mars تكون نزيدهم. المهم درت janvier les jours، montant تاع janvier février mars premier trimestre ولايمتهم. ومن بعد درت avril mai juin deuxième trimestre، ثاني les jours تاع افريل وحدهم، les jours تاع ماي وحدهم، les jours تاع جوان وحدهم، ثاني ولايمت deuxième trimestre. ها هي deuxième trimestre، هادي les jours total est égal، نعاودوها مثل est égal تساوي les jours تاع avril plus mai plus juin، رانا في deuxième trimestre. Les montants تاع deuxième trimestre est égal ال montant تاع avril plus ال montant تاع mai plus ال montant تاع جوان. ونسيليكسيونو عليهم كامل هاد ونجرو حتى لتحت. هذا déjà راني خادمه هذا الطابلو، غير راني نوريكم كيفاش زعما اللي ما عندهاش logiciel هذاك تاع اللي يديروه ال personnel يخدمه في l'Excel، ومن بعد نوريكم الطريقة كي تخدم. نفس الشيء هنا troisième trimestre juillet août. هذا الطابلو كما كتشوفوا فيه راه كبير، من بعد نوريكم كي صغار. قلنا juillet août septembre اللي هي troisième trimestre، كذلك لايمو les jours juillet plus les jours تاع août plus les jours تاع سبتمبر، كذلك les montants نرفدو ال montant تاع juillet، montant تاع août، montant تاع سبتمبر. ونفس الشيء نسيليكسيونو ونجرو حتى لتحت. quatrième trimestre. Quatrième trimestre فيه octobre, novembre, décembre. Toujours les jours est égal les jours تاع octobre plus les jours تاع novembre plus les jours تاع décembre. كما كتشوفوا كذلك هنا ال montant تاع quatrième trimestre، ديروا copier coller وتهودوا حتى لتحت وديروا la somme. وهنا كما كتشوفوا كذلك ال montant تاع chaque mois، وهادو les montants تاع chaque mois normalement يكونوا كيما ال cotisation اللي كنتو تحطوها تاع chaque mois. Par exemple décembre، هذا ال montant cotisation تاعها، novembre، septembre، octobre، septembre حتى جونفي. بصح كي نبغوا نامبريمو، كما كتشوفوا هنا الطابلو راه طويل بزاف، شا ديرو؟ تخرجوه par trimestre. هذا مكان ديرو، ولا من الاحسن نلونو les trimestres و les jours تاعهم. Deuxième trimestre كذلك نلونوه. Troisième trimestre كذلك نلونوه بالاصفر. وال quatrième trimestre كذلك نلونوه بالاصفر. ولكن ال tableau toujours يبقى لنا كبير بزاف، ها راه فيه شحال من page. حنا باغيين نخرجوا فقط les montants تاع chaque trimestre. شنديرو؟ ندرجو هادو les colonnes، نخلو فقط les colonnes تاع les trimestres. كذلك هذا اللي يدرجو، هادو الشهور كذلك يدرجو، ندرجوهم. Quatrième trimestre. إذن كما كنتو تشوفوا هنا premier trimestre, deuxième trimestre, troisième trimestre, quatrième trimestre. Montant première, deuxième trimestre, troisième trimestre, quatrième trimestre. إذن ال montant تاع la DAS normalement نلقوه هذا plus هذا plus هذا plus هذا، ونامبريمو هذه، نامبريموها، نقلعو la couleur، imprimer، شوفوها كي راها تبان. نصغرو شويه les colonnes. نصغرو les jours، les jours ما فيهمش montant كبير. نصغرو فقط les jours وال montant نخلوه باش يبان لنا، ونامبريمو فيها فقط ورقتين، الخدامه ماشي بزاف. Imprimer page 1 page 2. OK، كما كتشوفوا هنا راني امبريميت هادو les pages اللي خدمتهم، درت ال numéro تاع l'assurance، la date de naissance، اسم ولقب العامل، date d'entrée، date sortie، ال fonction، les jours par trimestre، les jours les montants par trimestre، première، deuxième، troisième، quatrième. La deuxième page صغرنا قدر الامكان باش la page تقدنا، كما كتشوفوا راهم يبانوا لنا مليح. Deuxième page كذلك ها هي. اذا كي تجي تشوفوا تلقوا هذا ال montant هو اللي يخرج لنا في la DAS، la somme تاع les trimestres. كما شفتوا رانا كملنا هذه la DAS sur Excel، ولكن الخطوه المهمه في la DAS مازال كذلك ما درناهاش، نسحقوا logiciel. اروحوا تشوفوا معايا كيفاش نخدموا sur في logiciel بهذا الطابلو اللي راه عندنا. وهنا تبدا الخدمه تاع الصح، la DAS ما تنخدمش بلا هذا logiciel. نطلعوه مع بعض. تروحوا عند traitement des DAS، عند traitement des DAS، chargement et saisie، traitement des DAS، saisie des DAS. ها هما خرجوا هنايا. تروحوا عند modification. هما خرجوا لنا la liste تاع الخدامه، كنت انا déjà باديه فيها. ها هي، اي الخدام اللي نديره نباري عليه. هذا الطابلو شافيه، كي تبغوا تزيدو nouvelle ligne مثلا، immatriculation، numéro تاع l'assurance، date de naissance، الاسم واللقب. Durée premier trimestre، montant premier trimestre، durée deuxième trimestre، montant deuxième trimestre، durée troisième trimestre، montant troisième trimestre، durée quatrième trimestre، montant quatrième trimestre. من بعد montant général يخرج automatiquement وحده. La date d'entrée، كتبوا la date d'entrée، la date sortie. هذا الطابلو علاه بها قلت لكم تسحقوه sur Excel. هيا الخدام قعدت لي نكمل معاه نباري عليه باش نعرف روحي بلي كملتكم كاملين. هذه هي، هذا هو الطابلو اللي ديروه. من بعد ديروا كي تكملوا كاع رواحكم تقول رواحكم نيشان. ها هي ال montant، هذا يخرجوا automatiquement، montant premier trimestre، montant deuxième trimestre، troisième، quatrième، nombre des salariés 41، وهذا ال montant cumulé 2,095,936. هادي كيما راكم تشوفوا هذا يخرج automatiquement كيما على حسب ما كنت نعمر هنا. هذا ال montant اللي كتشوفوا فيه ها هو خرج لي اللي هو la somme تاع هادي plus هادي plus هادي plus هادي. بعد كي تكملوا كاع هذا الطابلو يخرج لكم les montants نيشان، تروحوا ديروا transfert vers la DAS. Transfert vers la DAS. Est-ce que vous avez validé votre DAS؟ Continuez, dites oui. دير CD-ROM هنا، انا نديرتها في ال D خاطر هذه كيما راها تاكلوها normalement في ال D وترفدوها. كي نجي نكملوا جميع هذه الخطوات نروحوا للانترنت نحاول نكتبوا télédéclaration CNAS، نديروا la recherche. ها هي خرجت لنا télédéclaration CNAS. هي تخرج لنا هذه النافذة، نكتبوا nom d'utilisateur، mot de passe، وهذيك كابيتشا هذه هنايا. mot de passe لازم تكون على بالكم mot de passe تاع l'employeur شنو هو. هاني انا كتبت ال mot de passe ولا ال numéro كلشي. تخرج لنا هذه النافذة كيما راكم تشوفوا هنا. La DAS راها en rouge، راها بال rouge parce que في la DAS مازال ما دفعناهاش. نكليكو على هذه la DAS، خرجت لنا هذه النافذة. نروحو هنا عند sélectionner des fichiers، خاطر déjà رانا دايرينها كيما قلت لكم في ال D، نجيبوها من ال D ونديروها هنا في la DAS. هاي راني نحاول نجيبها انا من ال D، ها هو ال D تاعي DAS 2020، ها هي ouvrir. انا نشوف باللي هنايا واحد بعض من العمال ما عنديش numéro d'immatriculation تاعهم، ما عنديش numéro d'assurance تاعهم، دخلوا جدد، ما خرجليش هنا في الطابلو تاعي كيما هذا كيما هذا ما خرجليش. راكم تشوفوا هذه demande immatriculation، نكليكي عليها ويعطيني ال numéro d'assurance. خرج لي هذه، نكتبوا هنا المعلومات، الاسم واللقب، la date de naissance، اسم الاب، اسم الاب. من بعد يخرج لي ال numéro تاع l'assurance ونكتبه عندي. نكليكي على هنا sélectionner le fichier en-tête، نروحو عند وين راني دايرة انا ال fichier toujours في ال D DAS 2020، كليكي على هذا، ها هو طلع. عاود نروحو هنا sélectionner le fichier détaillé salariés، ثاني نروحو عند هنا deuxième، ها هو طلع هنا. نكليكو على charger les fichiers، عفوا ها هي charger les fichiers، ها هما يطلعوا. ها هما خرجوا لنا، هذه خرجت لنا montant du fichier par trimestre، premier trimestre، deuxième، troisième، quatrième، خرجت لي 2,095,936 دينار كيما اللي راني دايرتها انايا هنايا sur Excel، نفس الحسابات. اذا la DAS تاعي راها نيشان. دروك شنو نديرو؟ Télécharger le rapport d'erreur. كاين غلطات نعرفوهم شتا هما ونكوريجوهم. هذا ال système يساعد في كلش. نكليكو هنا OK، tableau تاع les erreurs، غادي يعطونا طابلو فيه les erreurs. ها هما les erreurs. Erreur, le montant de premier trimestre 418 654 n'est pas exact. Le montant déclaré dans les DAC est de 1 282 302. Qu'est-ce que fait راني غالطه في le montant تاع premier trimestre. نعاود نكوريجي ونولي لكم. صح، راني اكتشفت ال montant تاع premier trimestre c'est 1 282 302 au lieu de 418، ها هي 418 654. اذا هذا هو ال montant تاع premier trimestre janvier، ها هي janvier plus février plus mars، ها هي نفسها 1 282 302. نعاود نامبريمي هذا تاع l'Excel ونعاود ندخل في la DAS تاعي ونكوريجي صوالحي، ونعاودو ندخلو لل logiciel تاعنا. هيا DAS، نكتبو ال mot de passe، نكتبو ال mot de passe تاعنا. نروحو عند traitement des DAS، continuer، voulez-vous continuer؟ يقول له oui. Traitement des DAS، modification. هيا la DAS تاعنا غادي نكوريجي premier trimestre اللي كنت غالطه فيه. نجو هنا في ال premier trimestre، كل واحد وحده. ها هو premier trimestre، كوريجي فقط هذه la colonne وهذه la colonne، اما الباقي les colonnes الاخرى اللي عملنا راهم نيشان. يليق لي هذه 418 654 تولي لي كيما راني مخرجتها هنا 1 283 1 282 302 دينار. ملاحظة هنا كي تكوريجو كل العامل ال montant تاعه ما تنسوش ديروا OK باش تتكوريجا. المهم من مورا كل modification دير OK. نديروه transfert، نديرو هاد الخدمة كامل transfert la DAS pour la CNAS. Est-ce que vous avez validé votre DAS؟ Continuez، دير oui. نديره في ال D، انا غادي نديره في ال D. OK، vous voulez continuer؟ Oui. Ça y est، هي راها في ال D. دروك نروحو télédéclaration CNAS، هي télédéclaration CNAS، نكليكي عليها، نكتبو ال mot de passe تاع l'employeur. ها هي نكتبو ال mot de passe، numéro d'employeur و mot de passe، كذلك ال mot de passe. Schéma 784 784 R2 c'est connecté. نروحو la DAS هادي شغل رانا عاودنا العملية كاع من الاول. شوية ثقيلة. Sélectionne le fichier en tête, employeur. ونروحو لل D تاعنا، خاطر راني حاطته في ال D. DAS 2020 en tête. ونعاودو sélectionner le fichier détaillé ثاني كذلك هذا، ونشوفوه ونديرو charger les fichiers. Toujours télécharger le rapport d'erreur. نشوفوا هاد les erreurs شنو هما. Télécharger le rapport d'erreur، نعاودوها نشوفوا. OK، وراها l'erreur ligne numéro 1 erreur format erroné de la date d'entrée. نشوفوا la date d'entrée تاع première ligne. Première ligne, la date d'entrée. صح نيشان ماهاش مكتوبه. نعاودو نكوريجو ونعاودو نشوفو. راني كوريجيت هذيك la date d'entrée. نعاودو نتيليشارجي le rapport d'erreurs، نعاودو نشوفو les erreurs كاش ما كاين les erreurs. حي كاين 11 erreurs، nombre d'erreurs كاين 11. نعاودو نكوريجوهم. هاكا تشوفوا هادي بال croix erreur وها هي la correction تاعهم. معليش نامبريمي هذا الطابلو ونكوريجي بالواحد. Ça y est, c'est bon، راني كملت كاع هادو les erreurs، راني كوريجيتهم. نشوفوا هنا شنو يقولوا لنا. كملت les trimestres، كذلك les montants conformes كيما les cotisations. اذا télécharger l'accusé de réception. OK, c'est bon، la DAS راها كامله مخدومه غايه، الحمد لله يا ربي كملت.